هي سيدة مثال للمرأة الفلسطينية المثابرة رغم إعاقتها وعيشها منذ سن الرابعة دون أن ترى النور ولا ألوان الحياة ولا حتى أن ترى جمال ابتسامتها في المرآة، مع أن اسمها مشتق من الصباح ونور النهار، إلا أن قدرها حمل لها عكس ذلك. استطاعت بإرادتها القوية التغلب على جميع الظروف الصعبة التي مرت بها. انخرطت في دائرة العمل والحياة الاجتماعية رغم المحن القاسية التي واجهتها. لذلك قررنا زيارتها لنرى تفاصيل حياتها عن كثب. هدفنا تسليط الضوء في هذا الفيديو على فئة المكفوفين. رغم قلتهم هم جزء لا يتجزأ من نسيج مجتمعنا الفلسطيني. مساء الخير، احنا اليوم بضيافة الأخت صبحة الأسمر اللي حكينا عنها، اللي هي إحدى الكفيفات الفلسطينيات المتواجدات على أرض فلسطين. أنا زي ما قال صديق اسمي صبحة، وفي قرية اسمها وادي الحوارث. أنا ولدت فيها سنة 946 ولجأنا 48 على مخيم طول كرم. لما كنت بين الأربعة خمس سنين صبتني الحصبة، اللي عشان أمي ما كانت موجودة. من كتر الحصبة كانت قوية ضوعت نظري كليا. بسرعة اللي هو عماتي ولا أبويا كان موجود وقتها فتشوا على مدرسة للعميان وحطوني في المدرسة، بس كنت صغيرة 5 سنين ما كنتش أفهم ولا إشي حوالي. خلص ضوعت نظري وضليتني. أما في المدرسة اتعلمت يعني كيف أقرأ البريل وكيف نحكي اللغة الإنجليزية، وكبرت في مؤسسات، يعني عدة مؤسسات. وبالآخر آخر 23 سنة الرب فتح لي باب إنه أكون في بيت مستقل لحالي، يعني حرة حواليه. كيف انتقلتي صبحة من المنطقة اللي انت انولدتي فيها وعشتي أكم من سنة بالمؤسسات، علموكي البريل ووقفوك على رجليكي، وشو كان وضع أهلك بالنسبة لانتقالك بمرحلة معينة بعد ما صرتي 7 سنين أو 9 سنين يمكن؟ لا كبرت. لا كبرتي. كبرت حوالي 16 سنة. ما شفت إلا أكم من شخص أجا يزوروني، بس أنا ما كنتش فاكرة أي حدا منهم. اللي قالت لي أنا عمتك، اللي قال لي أنا أخوك. ومؤسسة هيلين كيلر كان لها دور بحياتك ولا ما دخلتيها؟ لا هديك لما كنت بعد 20 دخلتها. والمؤسسة اللي كانت مسمية من وراء هيلين كيلر كانت تتعلم أشغال يدوية، لا زي كراسي، زي النول، نحيك على النول، نعمل بسط. متى بديتي تختلطي وتنخرطي بالعالم الخارجي؟ بأي وقت وبأي عمر وبأي مهارات؟ بأي مهارات كانت عندك اللي تقدري تنخرطي بالعالم الخارجي والاجتماعي وتكوني منتجة؟ بجوز كنت فوق 40 اللي تعلمت. كنت ساكنة شوي مش في بيت جالة، كنت ساكنة في بيت لحم، واشتغلت في مصنع إنه أطوي أواعي، وكنت أروح وآجي.
وكان بدايتها إنه أتعرف، اللي بقول لي مرحبا، اللي بقول لي أساعدك. وفكرت يعني تعلمت إيش مليح. لو كنت كبيرة فوق 40، بس كنت منفتحة للتعليم. إذا واحد وقفني، لما أنا أقول واحد أشخاص، يعني كان واحدة ولا واحد يعني يوقفوا يحكوا معي، أقول لهم، يقولوا وين بدك تروح، أقول لهم على المحل الفلاني، يا يمشوا معي، يا يقولوا لي هاي الطريق المضبوطة، ضلك ماشية دغري مثلا. وانبسطت. مش انبسطت في المصنع اللي كنت أشتغل فيه، كان دوشة كتير، وأنا مش متعودة على الدوشة هيك. بس اشتغلت 7 سنين أروح وآجي، وتعرفت على كتير ناس يعني. اكتسبتي صداقات لا، خارج صداقات. نطاق المكفوفين؟ أكيد عندك صداقات المصانع كلهم مكفوفين. كانوا عادي، اللي في المصنع كانوا كلهم عاديين يعني. بس كيف كانوا يتعاملوا معك؟ صدقني يعني أما ولا مليح ولا هيك يعني، ما كانوش يضايقوا ولا يعني يختلطوا ولا فيي. لطيفين؟ لا، لا، ولا. قد ايه كان ساعات دوامك؟ 8 ساعات، هذا كتير كان لوحدة زيي. أضلني قاعدة على الكرسي. وبعدين بس كنت أنبسط أوصل لحالي، أروح لحالي وأجي، أروح وأجي لحالي على المصنع. بالعصاي؟ أكيد. كنت تواجهي صعوبات وانت تمشي نعم، بين الناس؟ مرات، مش بين الناس، الطرق. الطرق مرات يعني يكونوا يصلحوا في الطرق. تتغير عليكي؟ إذا في جورة مثلا، م- مثل أكون واقفة أشوف وين أنا، ألاحظ السيارة جنبي، أقول طيب إذا السيارة جنبي معناته بقدر أدبر. أمشي شوية، ولا ما شفت حالي دابة بالجورة. في واحد بسرعة أجا بقول لي طب كنت أنادي عليكي، قلت له ما سمعته، بس أجا نشلني. بس المفاجأة كان حكيت له كيف أوعية، يعني بدي أروح على مصنع هلا. قال لي لا، كل شيء مليح، وكتيت حالي وجربت. أما المفاجأة كانت لما رحت على المصنع، الكل استغرب. المسؤولة قالت أحسن لك روحي على البيت. ليش طب أروح؟ صرت جاي. وبعدين وحدة كانت منفتحة قالت لي أختي عملك النوم دبيتك والأوعيكي غبرة. نعم. بعدك بتشتغلي؟ لا، وقف الشغل. وقف. والرزق كيف بتدبري حالك بالمعيشة اليومية؟ الرزق زي ما قلت قبل، في المصنع كنت أشتغل بس مش كتير. بس بعد ما ناس تبرعوا يساعدوني في أجار البيت بالقليلة. الحمد لله. أنا المهم بقول الرب كتير كتير مليح معاي. أكيد أكيد. ما في مؤسسات معينة، ما في جهات معينة بتمولك شهري أو بتمولك سنوي؟ بقدر أفهم إنه اللي بتاخديه من أشخاص بيكرموكي. نعم، بس طب وإذا انقطعوا هدول؟ الرب دبر. هلا أنت مستقلة، قد إيه فادت وقد إيه ضرت؟ تجربة كتير حلوة. عملني لا فوق 50. كنت ساكنة في مؤسسات، يعني من 5 سنين لفوق 50 في مؤسسات. والمؤسسات هاتو كانوا زي ورا the iron curtain. يعني دايما السور حوالينا، ما كناش نختلط مع أي حدا. يعني ما فهمت الحياة إلا من 23 سنة. تخافي من المرض والموت؟ لا، طب لما بتمرضي كيف تتصرفي؟ الحمد لله، الرب اللي بدير باله. يعني خلال 23 سنة عمري
ما التزمت مستشفى. الحمد لله. صحيح بتوجع مرات مثلا من أشياء، بقول يا ربي ما أنت شايف يعني اشفيني، وبشفيني يعني بقدر لهلا. وبتمنى من ربي إنه ما أرتمي أضلي أعين حالي يعني أنا ما بعرف أطبخ، بس الرب يعني هو اللي ببعت الناس المناسبين إلي. قليل اللي متعرفين علي، يعني بقدر أقول لكم فوق 35 سنة في بيت جالة، ما فيش إلا عيلة اللي صحيح يعني تعرفوا علي وأنا تعرفت عليهم. العامة المشكلة لما جينا على المدرسة كانوا يقولوا لنا هذا قدر ولازم نصبر للنهاية وبعدين نفتح، وكبرت في هالفكرة. بس اليوم برضو في فكرة تانية إنه فيش إشي مستحيل على ربنا، يعني بقدر لو بده إنه أفتح، وبتمنى حلو. لو كنت يعني لو حتى أشوف شوي. انت امتى فحصتي نظرك اخر مرة؟ زمان مع تقدم يعني زمان 30 سنة؟ في تخيلي. مش أكتر. لو أعطيت النظر صفحة مين بتحب تشوفي؟ طبيعة أحلى إشي. حلو. عشان لما ناس بيجوا زي شوفير التاكسي بقعد مرات بتطلع على النمل حتى كيف بتعاملوا، كيف حاملين البذرة ومرات مش قادرين يحملوها، واحدة تانية بتيجي تساعد صاحبتها وبكون يقول لي بكون مبسوط، بقول هلأ العصفور نزل بده يشرب مية. كتير بنبسط لما أسمع هيك أخبار. يعني الله يبسطك. أنا من الأشخاص بحب اللي الواحد ياخد وقته يقعد معي، أنبسط بالقعدة. زي يعني هلا بديش حدا ينتقدني على هالكلام، جمال هو الوحيد اللي صحيح بنبسط، بيجي من القدس بس مشاني، مش يقول رحت حفلان جيت لفلان جيت عند صبحة بدي نقعد مع بعض نحكي مع بعض. وهذا اللي ببسطني أكتر إشي اليوم. وسامحوني إذا يعني حدا انتقدني في هالكلام. صبحة إنسانة مثقفة على درجة عالية، والحديث معها متعة والقعدة معها متعة. تسلم. ما في كلام إسفاف، ما في كلام عن الناس، ما في كلام برا الطريق خارج عن النص العادي الإنساني الطبيعي. صبحة كلها إيمان، بتتكلم عن محبة الناس، بتتكلم كيف لازم الناس يحبوا بعضها، كيف لازم يتعاملوا مع بعض. حتى هي مرات بتقول لي إشي بجرحني، بتضايق، بقولها معقول أنت عاملوكي ككفيفة بهالغباء إنه بحسبوكم أغبياء للمكفوفين؟ بتقول لي صدقني جمال إنه بيسألوا أسئلة بحسبونا المكفوفين والمكفوفات أغبياء. أديني مثل صبحة على اللي كنا نحكيه إنه بحسبوكم قليلين عقل، ما بتشوفوا يعني بلا عقل. كان في ست ألمانية في المؤسسة كانت تقول ولا ممكن أصدق إنه الأعمى بقدر يتأهل. وشافت يعني أشخاص يعني تنين يكونوا يعني ما بيشوفوا بس برضو زيهم زي العاديين، تجوزوا وخلفوا أولادهم كبروا وبرضو نفس التجربة تجوزوا. يعني اللي بفكر لا عما ما بقدر يعني يسوي إشي بكون قلة التعليم، مش عشان بيعرفش يعمل. أنا ما تعودت أطبخ، عشان هيك بجوز الطبيخ هو أهم شيء مرات بالحياة، أكترية المرات الطبيخ هو الأهم. بس أنا تعلمت إنه الطبيخ مش كل شيء. كيف بتدبري حالك إذا ما بتطبخي؟ كيف بتدبري حالك؟ في أشياء تانية، في معلبات بعرف أفتح معلبات. هيك بتعيش على المعلبات كل الوقت؟ وزاد ما هو
الأهم الخوف يعني خوف من الطبيخ، لا. خوف من استعمال الأدوات، تحرقي حالك، تحرقي البيت أو تأذي حالك، يعني لا. خوف ولا ما في لا. رغبة لا، مش ولا رغبة ولا خوف؟ ولا خوف. قلة التوفير يعني، ما فيش واحد يعني. هلا باكلش لحمة كتير. ليش؟ أول 3 سنين ما تعلق ما يعني عشت هون، ما كانش عندي مجال أشتري لحمة، ما فيش يعني مادة اللي أشتريها. هلا اليوم لو تجيب لي اللحمة ما بحبها هيك، مش عشان خوف، فيش خوف، بس المادة مرات اللي بتصعب الحياة أكتر.